دونك دابا نشوفو الدراري ليفاليشن ديال الكونستون ديال ماتلينك ولا ماتلون بالنسبه للكريستال اللي هو لينيير. يعني عندي اون شين داتوم مكونه بيان سور اون سول مايل ولا اون سول باز وشاك باز فيها دوز اتوم. دونك غادي نشوفو كنديرو نحسبو لهادي. دونك غادي ناخدو بيان سور هنايا نحطو لاشين ديالنا اوكي. دونك نحطو لاشين ديالنا. دونك عندي اتوم مثلا هادي اتوم هادي هكا اولا كاملين نفس غاديين في نفس بيناتهم نفس لا ديستانس يعني هكا يعني غير هذا بلس هذا موان بلس موان بلس موان بلس موان. دابا خصني نديفيني شنو هي لا ديستانس ما بين جوج ديال لي زيون. مثلا هذا هو اي وخوتي جي هنايا جي كالكونك هنايا. شنو قلت لكم؟ اول حاجه كنديفيني قلت لكم اي جي كتساوي بي اي جي فوا هاد لو بارامتر دومين مثلا نسميوه ار ولا ا. دونك نسميوه ار واش نسميوه هما كورونتير. دونك شنو كتلاحظوا هنايا بان هاد الجي هذا هاد بي اي جي هو الجي نيت، هو المسافه ديال هي السميه ديال لاطوم نيت جي ار. علاش مثلا خديتي هذا خذ هاد لاطوم هادي الا خديت هذا هو الزيرو وهنا واحد جوج ثلاثة أربعة اوكي. اولا نورمال مخصنيش نبدا بالزيرو نبدا بواحد نمشي واحد. جو بونس سمحوا لي عندي شي ابل. دونك نرجع نكمل معكم. قلت لكم علاش خديت بي اي جي ايتيغال جي بيان سور حيت هنايا مثلا ما بين هنا وهنا قلت لكم ار جوج ار ثلاثة ار أربعة ار. يعني ما بين مثلا ما بين هاد لاطوم هادي الزيرو والربعة هي 4 ار اوكي. يعني هذا الربعة هو لو نومبر داتوم نيت، هو الترقيم ديال لاطوم هو الجي حيت الجي هي هادي. الا كانت جي ايتيغال 4 دونك بي جي حتى هي كتساوي 4. هاد في الحاله غير في الحاله ديال لينيير اللي كتكون بيان سور كتكوانسيدي جي مع بي اي جي اوكي. دونك يمكن دونك هادي هي اول ايطاب. دونك هادي هي اول حاجه درنا. دونك دابا خصني نحسب الفا. الفا قلت لكم هي لا سوم بليز او موان 1 سور بي اي جي سور دو لي جي كما راه شفنا قبل. دونك شفنا قبل التعريف هذه ديال الفا هي قلنا بليز او موان 1 سور بي اي جي. دونك انا بويسك بي اي جي هي جي دونك ندير 1 سور جي و جي ديفيرون دو زيرو. دونك هنا شنو يمكن لي ندير؟ دونك شنو يمكن لي ندير هنا جي ديفيرون بنساوش بان جي ديفيرون دي و اي و اي اعتبرت انا هو السونتر بديت من السونتر اي تيكال زيرو. هادي يمكن لي نكتبها على هاد الشكل. الا بغيت نختار غير لي جي بوزيتيف يمكن لي نكتبها هي جي بوزيتيف بليز او موان 1 سور بي اي جي. عرفتو ملي تزاد لا سوم عندي لا سوم على تو لي جي. الا كانت عندي لا سوم مثلا على تو لي جي يمكن لي نقول بانها هي لا سوم ديال لي جي بوزيتيف يعني ستريكتومون بوزيتيف بلس لا سوم على لي جي نيجاتيف بلس جي تيغال زيرو. يعني ديك ليكسبرسيون كنعوض بجي تيغال زيرو. يعني هاد لا سوم سور جي الا اعتبرتها كامله يمكن لي ندير هاد الحاله اوكي. هنا بويسك لي جي بوزيتيف بحالهم بحال نيجاتيف يعني عندي سيميتري لاشين راها سيميتريك يعني جي بوزيتيف بحال جي نيجاتيف اوكي. شنو يمكن لي ندير؟ يمكن لي نقول هي جو لا سوم ونختار جي بوزيتيف. وهذا بويسك انا في هذه الحاله ديالي عندي جي ديفيرون زيرو ما عندي لاش نزيد هذا لو تيرم هذا اوكي. دونك هي اعتبرت جي ديفيرون دو زيرو بور جي ديفيرون زيرو ما نديرش هاد التيرم اوكي. دونك عليها درت هنا جوج جي ديال بليز او موان 1 سور جي. دونك هذه هي الفا جوج لا سوم سور لي جي بوزيتيف بليز او موان 1 سور جي. وهنا تعوضوا الا كانت جي ايتيغال 1 دونك نبداو بالجي ايتيغال 1 ونبداو بالبلس. دونك نبداو بالبلس تجيني واحد على واحد هي واحد جي ايتيغال 2 واحد على جوج زائد واحد على 3 وانت غادي اوكي. دونك هذه هي لا كونستون مان. وهذيك ليكسبرسيون هذاك راه هو هذا وقيلا هو اللوغاريتم الا نكذب اللوغاريتم ديال
1 بلس اكس هو اكس ناقص اكس كاري سيغ دو. دونك الا كانت اكس كتساوي واحد، الا عوضت اكس بواحد غتجيني لوغاريتم جوج هي واحد ناقص واحد على جوج. دونك هادي راها ابروكسيماسيون ديال لوغاريتم ديال جوج. دونك هاد لو تيرم هذا فين هو واحد ناقص واحد على جوج، دونك واحد ناقص واحد على جوج. دونك هادي راها ابروكسيماسيون ديال لوغ جوج. دونك لا كونستانت دو مادلونغ هي جوج لوغ ديال جوج. Si on suppose que l'énergie d'impulsion ou de la forme, donc هنا قلت لكم يمكن لكم تعتبروا جوج ديال الحالات، يا اما تاخذ لينيرجي دو ريبولسيون كتحسب على شكل لاندا اكسبونسيال، المهم هذيك اللعيبه، يا اما يمكن لك تعتبر على شكل ا اكس على شي حاجه سور ار ان. دونك يمكن لكم ديروا الحساب اللي درنا في الاول اللي درنا هنايا، هذا الكالكول هذا اللي طحنا فيه في التالي، غتعوضوا الفا بجوج لوغ جوج. اوكي، الفا بجوج لوغ جوج وتخليو هاد بي تعوضوها ب ا. اصلا هنا ديجا ليكسبرسيون انديبوندون دو ا، دونك ما عندكملاش. دونك كطيحوا في هاد ليكسبرسيون هادي. دونك هادي هي بالنسبه لوكا اون ديمونسيون. دونك هادي خصكم تكونوا عارفينها. ديما تقطعوا في شي اكسبرسيون بحال هكا واحد ناقص واحد على جوج، يعني شي ابروكسيماسيون، يا اما ديال لوغ يا اما ديال الاكسبونسيال ديال شي فونكسيون كتعرفوها، اولا واحد على واحد زائد اكس. اوكي، دونك هادشي اللي كاين في اون ديمونسيون. الفيديو جير يكون دو ديمونسيون.